صباح الخير. حسب التوقيت المحلي لمدينة يوكوهاما، النهاردة يومنا بادئ بدري جدا الساعة 6 الصبح. كالعادة في العادة هصحى الساعة 7، بس النهاردة صحيت الساعة 6 عشان عندنا لانش بوكسز وعندنا فطار وعندنا حاجات كتير ويوم مشغول قوي. يلا بينا. أول حاجة نقعت الفرخة في ليمون وملح ودقيق، وبعدين بدأت أجهز في لانش بوكس جوزي. كان عندي شوية لحمة في التلاجة فكة، فقلت أعملها بالخضار. عملت شوية لحمة بالخضار وعملت للولاد شوربة فراخ بالخضار عشان محتاجين شوربة في اللانش بوكس. وبقية الفرخة سلقتها، عملت الصدور بس، خليت الصدور والباقي عملته شوربة. جهزت الفطار، عملت شوية خبز كده وطازجين، وعملت شوية بيض، وده كان فطار ابني قبل ما يروح المدرسة. جهزت اللانش بوكس بتاع زوجي العزيز، عملت الفاصوليا الخضراء بلحمة وشوية سلطة وعصير. دلوقتي حان دور أول كتكوت ينزل للمدرسة. أصحابه وزمايله في المدرسة متجمعين هنا، وبعدين هيروحوا مع بعض ومعاهم حد كبير يوصلهم شوية لحد الإشارة. وبعد ما الكبير نزل المدرسة جه دور يزون يا حبيبي هيروح الحضانة. فطر واستحمى واخد اللانش بوكس بتاعه، ودلوقتي هوديه الحضانة. الشهر اللي فات رحنا 3 4 أيام كده بدري، بدري 5 دقايق، بدري 6 دقايق. المهم يا جماعة دفعونا فلوس دفعونا فلوس زيادة عشان الدقايق البدري دي. يعني نزل لنا في فاتورة الشهر انه كل دقيقة بقى زيادة عليها مبلغ ثابت، يعني سعر الدقيقة. المهم في الشهر كله دفعنا 850 ين باين حاجة كده، مش عارفة كام دقيقة الصراحة بس كان شيء مضحك. يعني دلوقتي نخلي بالنا ما نروحش بدري قوي وما نتأخرش. وانا رجعت من مكان جديد، مش جديد يعني بس طريق مختلف مش بروح فيه كل يوم. فطبعا الجو كان جميل جدا والخضرة رائعة، فاديت لكم الصورتين دول فرجتكم على المكان. حان دوري وحان وقت الريلاكسيشن بتاعي. عملت لي بقى كوبايه شاي، وعملت لي سندوتشات كده في الفطار، سيلف تريت. اشتريت الخبز ده وانا راجعه. عملت لي سندوتشات بيض وتونه وجبنه باللانشون. وبعد ما فطرت ريحت ساعتين 3 وبعدين قمت بقى اشوف ايه ورايا ايه. بدأت بغرفة النوم، لا مؤاخذة في الكلمة الكبيرة كبيرة. الشباك طبعا الدنيا بتشتي بقالها كام يوم، والتراب على الشباك، فالتراب مع الشتاء ما شاء الله عامل يعني ميكس مش حلو خالص. فاديت لنفسي فرصة كده النهاردة وقلت ادخل انضف الشبابيك وانضف الأوضة كده عشان اديلها ريفرش. ونضفت بقى من جوه ومن بره الحمد لله. وطبعا احلى حاجة بتسهل في الشباك ده انه تحتيه كده، مش عارفة اسمها ايه، يعني حاجة كده تحت الشباك شبه البلكونة الصغننة كده، يعني اللي بنحط فيه الزرع بس فيها صرف، فبالتالي يعني ممكن اقعد اكب مية كده واعمل عادي، والمية بتنزل بطريقة محترمة، يعني مش بنطرطش على الجيران. طبعا الشباك خد وقت طويل عشان نضفه بقى من جوه ومن بره، بس شوفوا بقى الايديت، شوفوا الايديت اديتهولكوا دقيقتين وخلصت الشباك. بس دلوقتي الهواء يقدر يدخل كده نضيف ونشم ريحة الهواء حلوة. ودلوقتي عندي 17,000 كيلو هدوم هحاول اطبقهم. طبعا انا ممكن افضل اعمل هدوم كل يوم كل يوم، لا تنتهي لا تنتهي طبعا. بطبق هدوم وبعدين اغسل هدوم وانشر هدوم واطبق هدوم كل يوم. لو ريحت يوم خلاص بيبقى تاني يوم عندي تحس في كارثة، تحس الغسالة كانت مسافرة مثلا كل مهمة ممكن تخلص في وقت قصير جدا، بس لما بتتأجل بتاخد وقت كتير، لان هي بتشغل جزء من تفكيري، فبتعمل كده حاجزة مكان في دماغي ان انا عندي هدوم عايزة تطبق، وبتاخد بقى ايه منتال لود وحوارات. فعشان كده يعني هحاول اخلص كل حاجة بعد كده. ودي الهدوم خلصتها، ودور ان اغير الملاية بعد ما غسلت الشباك طبعا عشان اتبهدلت وكده، فغيرتها بعد كده. وبعدين هبقى انضف الشباك التاني. بحب جدا الملايات اللي فيها استك دي، بحسها بتبقى ثابته على السرير اكتر وما بتتبهدلش كده. يعني ولادي دلوقتي يجوا يقعدوا يتنططوا على السرير هي ثابته مكانها ما بتتهزش. الملايات التانية بقى تحطيها من غير الاستك دي، حركتين 3 بتلاقيها ملمومه في حته واحده. حاسه ان الملايه متكسره كأنها طالعه من بق كلب ما اعرفش بصراحه اللي بيكوا الملايات دول بيجيبوا طاقه منين. يعني I wish I can have one، يعمل لي حد يعمل لي كده، بس I cannot do it myself. مش عارفه في انهي مرحله من حياتي ممكن يبقى عندي طاقه اني اكوي ملايه، بجد والله. ممكن بقى لما ابقى امراه ستينيه متقاعده وعيالي بقى متجوزين، اقعد بقى اكوي الملايات مش عارفه الصراحه اعمل كده ولا لا.
او لو في شغلانه مثلا البيد ميكنج دي، الشغلانات دي مشهوره قوي هنا بتدفع فلوس كتير. يعني لو انا اشتغلت الشغلانه دي بقى وهيدفعوا لي فلوس كتير اقدر اعمل كده، انما فور فري سوري، سوري. المهم ان انا دلوقتي والله بحاول يعني ايه، احاول ارتب موضوع التنظيم ده. يعني اذكر من كام سنه كده بدات اركز بقى في موضوع تنظيف البيت ونعمل ايه وازاي وبتاع. فدخلت بقى في 50,000 جروب على الفيسبوك، فلاي ليدي باين اريبيا ومعرفش ينظمي بيتك وكل الحاجات دي. عشان يا جماعة بتنضفوا ازاي؟ انتوا بتنضفوا من انهي حتة، بتبدأوا منين؟ وبس والله اتعلمت حاجات كتير جدا. يعني انا كنت مش شاطرة خالص، دلوقتي بقيت اشطر كتير، بقيت شطورة خالص. يعني بقيم نفسي يعني. وطبعا لما اقول انا شاطرة، انا شاطرة مقارنة بنفسي. يعني بقارن نفسي بالسنة اللي فاتت، بالسنة اللي قبلها، بالسنة اللي قبلها. فبلاقي ان في تطور وفي، يعني بقيت اشطر، يعني في تراكم خبرات. وده مش بينطبق بس على ان انا بقيت اعرف انضف وبقيت اعرف اطبخ وكده. في اي حاجة في الحياة عامة ممكن نطبق عليها نفس الموضوع. زي الياباني كده بالظبط، بقالي 4 سنين في اليابان وما بتكلمش ياباني. ان شاء الله 4 كمان واكون بقيت لبلب كده. الحمد لله خلصت السرير والكومودينو، فاضل باب البلكونة الكبير. هغسله برضو كده بالسبونشة وبالصابون وهنضفه من بره. وده ابني جاي بعد المدرسة يتفوض على الواجب. المهم يا جماعة، عاوزين نحتفل مع بعض ان احنا وصلنا 25 سبسكرايبر. كده فاضل لنا 975 مشترك في القناة عشان نوصل لل1000 الأولانية. فلو انت او انتي بتتفرجي دلوقتي ومش عامل سبسكرايب، روحي اعملي سبسكرايب، روحي اعملي سبسكرايب وخليكي رقم 26. مفيش جايزة لرقم 26 ولا حاجة، عادي خالص بس اعملي كده. دلوقتي رحت مليت الباسكت دي مية عشان اغرق بيها، وغرقت باب البلكونة مية عشان اشيل الصابون، وكمان غرقت نفسي. بس طبعا في الايديت يعني حفظا لكرامتي شلت الجزء اللي انا فيه بتغرق ومن جوه بقى مش هنغرق ميه طبعا، مفيش بلاعه في الاوضه. فجبنا نفس الرش اللي بننضف بيه كل حاجه، اللي هو من الهاندردين ستور. بننضف بيه الازاز، بننضف بيه الخشب، بننضف بيه الحديد، بننضف بيه اي حاجه لو عايزه انضف قلب حد اسود في عيلتك ممكن انضفه. دلوقتي الحمد لله كده خلاص، خلصت الاوضه دي، نضفت الشبابيك وغيرت ملاية السرير وروقت الارض. وبرضو مسحت الارض كده خفيف بقطعه قماش مبلوله. وخلاص كده الحمد لله، ندخل بقى على المطبخ. رحبوا معايا بسونيا غسلت الاطباق دي، وعزوني، عزوني لاني هقعد اسبوع وهي مش شغاله. حصل في مشكله كده في التوصيله بتاعه الميه اللي بنوصلها بالحنفيه، وفي سويتش كده بيخلي الميه تروح للغساله او تنزل في حنفيه الحوض. المهم السويتش ده بقى باظ، وانا في انتظار السويتش الجديد بعد اسبوع ان شاء الله. يعني أنا دلوقتي مضطره اغسل كل المعالق والشوك والكوبايات والعلب الصغيره وغطيان العلب واللانش بوكسات كده بالسبونج على الحوض. بجد انا بغسل الحلل والطاسات كلها. وبما ان الحاجات الكبيره دي اوكي انا بحب اغسلها، بس الحاجات الصغيره دي بجد مستفزه مستفزه جدا. بس الحمد لله هضطر اغسلهم وننتظر باذن الله التوصيله دي بعد اسبوع. المهم ان الحادثه اللي بوظت السويتش ده حصلت والغساله شغاله فوقفتها، وعمليه التصليح فشلت. فالهدوء اللي اسمها ايه، المواعين لسه دلوقتي في الغساله. يعني هي خدت شطفتين كده وكان فاضل لها تقريبا شطفه او حاجه. المهم يعني انا طبعا استهلكت وقت كتير جدا عشان ارص الغساله وشغلتها، فمش معقول بقى هطلع كل ده اغسله على الحوض تاني. فانا سايبه المواعين زي ما هي كده في الغساله من ساعتها، ولما بحتاج طبق باخده من الغساله اغسله مش هعمل اكتر من كده. مش معقول افضل الغساله كلها واغسلها، يعني نو واي. المهم الحمد لله رصيت الغساله وسبتها تشتغل كده، ورحت اجيب يزوني من الحضانه. يزون از اوبسيست، مبهور واوبسيست فعلا الشينكانسون اللي هو البوليت ترينز، القطارات السريعة في اليابان. المهم في الحضانة مش عارفة ليه ما بيحط لهمش فيه حجاير، فطبعا ما بيبقاش شغالة، وغالبا هم قاصدين كده يعني for safety reasons or something. المهم هو عنده واحد في البيت زيه، بس طبعا الحضانة عندها كمية كبيرة، فبروح الاقيه عامل كده بريدج كده فوق بعضه، وعامل مدينة من القطارات، مبهور بالقطارات. ودلوقتي هيلبس شرابه، و as you noticed
زي ما انتم ملاحظين الولاد في الحضانة ما بيلبسوش الجزم جوه، وبصراحة حاجة جميلة وحاجة نظيفة جدا. مش معقول ان العيال تفضل طول النهار في الشارع بالكوتشي وتجري في التراب وتدخل تقعد في نفس المكان اللي بتقضي فيه وقت كبير جدا زيه زي البيت. يعني لو احنا بنقعد في البيت كده بالكوتشي، والناس المفروض تقعد جوه بقى في الحضانات بالكوتشيات. فما شاء الله المكان، الحضانة جميلة جدا بحبها. وبينضفوا بيمسحوا طول النهار وبيغسلوا، عندهم غسالة، عندهم دراير، عندهم بياكلوا بيناموا. فبجد I wish ان كل الاطفال عندها اكسس لحضانة جميلة وحضانة يعني سيف زي كده يعني. رحنا بقى نشتري سويت ستريت عشان الاستاذ يزونا مبسوط بيحب الكيكة. رحنا جبنا كيكة بالشوكولاتة، المفروض جبنا واحدة تقريبا بكريمة الليمون بس اخوه محبهاش خالص. وعشان ننقذ مستقبلي اليوتيوبي، رحت جبت الستاند ده عشان بتاعي اتكسر. ال100 ين ستور هو الراعي الرسمي والسبونسر بتاعي كيوتيوبر بيبي يوتيوبر. رحت اشتريت بقى البتاع ده من ال100 ين ستور ب100 ين، 110 بعد الضريبة. وهاخده بقى وانطلق الى البيت ونبدأ المرحلة الأخيرة في اليوم. يعني آخر مهام كده في آخر اليوم بعد ما العيال خلاص موجودة في البيت. هناخد عجلتنا الجميلة وننطلق إلى المنزل. والنهاردة منيو العشاء هيبقى الذرة مسلوقة سويت كورن، وعندنا تشيكن بالبصل المكرمل وشوية رز بالشعرية وشوية سلطة. وقبل كده كنت على طول بحط الذرة ده في الفرن كده يتشوي، بس بصراحة لما جربت مسلوق لقيته أحسن بكتير، بيكون طري كده ولذيذ. وكنت فاكرة انه لما يتسلق يعني هيفقد طعم السكر اللي فيه، بما انه يعني ذرة مسكر. بس لا بصراحة طلع جميل احسن بكتير، والعيال حبته. يعني لما كان مشوي ساعات يعني ممكن حاسه مش بيستوي كويس مع انه هو تحت النار مباشرة. بس الجريل بتاع الفرن الياباني ده، الجريل الياباني ده مش نار تحت وفوق، لا فوق بس، فانا بقى لازم اقعد اقلب فيه وكده. المهم كان عندي شوية شوربة لحمة كده في التلاجة، سخنتها مع الأكل عشان لو حد حابب ياخد شوربة. وبس ده العشاء النهاردة. وطبعا هما اتغدوا في الحضانة، واخدين لانش بوكسز معاهم في الحضانة فاتغدوا. وبعد ما خلصنا العشاء هناكل الكيكة بقى الحلوة اللي احنا جبناها. يزوني رفض يديني اي حتة من الكيكة بتاعته، ولكن الكبير المحترم رحمي المحترم الأمور خدها وراح قطعلي على طول. اتفضلي يا ماما. شوفي يا ولاد، اول عيل ده بيبقى حبيب امه بجد انا اسفه يعني اللي يزونه، ولكن يعني الطمع وحش، الطمع وحش يزن. خدنا بقى السويت كلناها وبعدين نزلنا شويه تحت في الحديقه والواد ده طالع فوق كده، والله عشان مش عارفه امه فين امك فين يلا، والله مش عارفه ده عادي ولا ايه بصراحه. يعني ده لو ابني كنت صوتت دلوقتي. المهم لعبنا شويه في الحديقه وطلعنا بقى عشان ايه، احميهم وانيمهم. ووقت الغروب كان السما شكلها جميل جدا ما شاء الله. فبس كده، وده كان يوم النهارده. ايه رايكم ايه في الفيديو؟ عايزه اقول لكم انا ببذل مجهود عشان الاقي حاجه احطها في الفويس اوفر قولوا لي بقى موضوعات نتكلم فيها المره الجايه، وحاجات نتناقش فيها، يعني نفتح نقاشات مع بعض. وشاركوني رايكم في الكومنتات وقولوا لي ايه رايكم. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك. وبس اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.